tournoi de qualification olympique باش نأهلوا الدراري في aux Jeux olympiques ديال طوكيو 2020 شعنا 2020 اللي غيكونوا في الصيف. دونك دابا عندنا الحق باش نبريزونطيو باش نسجلوا 8 الدراري كل واحد في الميزان ديالو و5 بنات. دونك دابا كنديروا لي تورنوا دو سيليكسيون دو بريباراسيون. عندنا الدراري يلا دابا كيتشاركوا في تورنوا احمد كوميرت اللي كيكون في تركيا لي تورنوا ممتاز دو نيفو. والبنات عندنا 2 بنات اللي مشاو لسربيا والاخرين عندنا دابا 12 بنات كل ميزان غيدخلوا غدا مولاي رشيد باش يتشاركوا ضد بلجيكا اللي غيجيو السيمانه الجايه. حتى هما خاص الناس يعرفوا لو ميور نيفو احسن مستوى في الملاكمه في البنات النسويه كتكون في اوروبا. دونك دابا بلجيكا جاو باش يخدموا معنا باش يستافدوا شويه من حنا ويستافدوا من المستوى ديال المغربيات ويشوفوا كيفاش لي زافريكان كيلعبوا. وحنا حتى حنا قلنا باش يجيو باش نشوفوا لو نيفو تكنيك ديالهم وباش تنشوفوا النيفو تكنيك ديال البنات ديالنا باش من بعد ان شاء الله في اول ديال شهر 2 نعرفوا شكون اللي غتشارك ان شاء الله في بوغ لو تيكاو اللي غيكون في دكار في السنغال من نهار 17 حتى لو 1 مارس 2020. الا بغينا نهضروا على امكانيات خاص نديروا ان بيلون ديال لي مويان الامكانيات اللي كيعطيو لو سبور في لافريك اون جينيرال وفي المغرب. خاص الناس يعرفوا لا بوكس ملاكمه كاين 194 دول في العالم اللي كي سون افيليي لا فيدراسيون انترناسيونال لايبا ديال لا بوكس ديال الملاكمه. حنا ملي كنهضروا ملاكمه كنهضروا دول ومدرسه ديال الملاكمه. اول دول ومدرسه ديال الملاكمه هي كوبا، هي الامريكان، هي روسيا، هي لي بي ازياتيك بحال الصين. ولا خديتي روسيا ولا الامريكان ولا الصين سي لي بي لي بلو بيسون ديال العالم وما عندهمش مع الكره عندهم مع الملاكمه. دونك حنا ملي كنشاركوا ملي كنديروا بطل في الملاكمه كنديروا بطل ضد دول اللي عندهم المستوى اكسبسيونيل في لا بوكس. والحمد لله واخا هكاك ملي كنتشاركوا معاهم كيلقاو المغاربه اي سون بريزون. الحمد لله الخدمه اللي درنا دابا مع ليكيب مع لا ديريكسيون تكنيك والمدربين منهم محمد مصباحي، منهم يوسف سرور، منهم نور الدين بحلاس، منهم شحال من واحد. منهم اول حاجه لي كلوب اللي خدمنا معاهم. دابا عندنا الدراري الحمد لله ملي كيوصلوا ضد ان روس ولا ضد ان كوبان ولا ضد ان امريكان كيبان في المستوى. مي بالاسف كنلقاو شي مشاكل. علاش؟ باسكو لي نورم اللي كتطلب لا براتيك دو نيفو ما كنلقاوهمش في المغرب مالوغوزمون. خاص الناس يعرفوا لونطرينمون عنده 3 ديال الوقت الاول هو لونطرينمون، الوقت الثاني هو لا نوتريسيون لا دييتيتيك، والوقت الثالث هو لا ريكوبيراسيون. وكيطلب دي امكانيات دي اسباس دو تالاسو دي اسباس دو ريكوبيراسيون اللي مالوغوزمون باقي ما عندناش هادشي في المغرب. وما مازال ما عندناش مثلا الدراري دابا ديما في مولاي رشيد ما كيلقاوش الحل، ما كيلقاوش الامكانيات في الماكله مثلا ماشي هادشي. احنا ونا غير نافوا افيك الامكانيات اللي كاينين مثلا في الكره بحال اللي كاين في المغرب. احنا ما عندناش هاد الامكانيات واخا هكا كنخدموا كنعطيو كل شيء باش نطلعوا المستوى ديال الدراري ديالنا. واخا خاصنا مازال امكانيات. دونك امكانيات اللي خاصنا كنقول 3 حوايج: لا بريباراسيون فيزيك بحال سال دو موسكولاسيون او نورم انترناسيونال باقي خاصنا هادشي. وخاصنا شي حوايج بحال لا دييتيك لا نيوتريسيون ان ريستورون دو نيفو اللي باقي خاص لينا، ودي اسباس دو ريكوبيراسيون باقي خاصنا هادشي. ملي كتشوف لورغانيزاسيون ديال الرياضه في المغرب كطلب اوسي لاكومبانيومون ديال لي زاتليت. وحنا باقيين عندنا شي مشاكل في هادشي باسكو لي زاتليت ديالنا كيلعبوا كيتشاركوا بزاف وما كيقراوش بزاف باسكو هما مساكن ديما كيترينوا يوميا وجوج مرات في النهار. ومنين كيكملوا لا كارير ديالهم سي ديفيسيل باش يلقاو خدمه باسكو ما عندهمش ديبلوم وما عندهمش الريزو اللي خاص يكون ملي الواحد كيخدم ولا الواحد كيقرا عنده ان ريزو. هما ما عندهمش هادشي. دونك سا بوز عندنا شي مشاكل في السويفي سوسيال ولا كومبانيومون دي زاتليت.
وللاسف سي الديفيكولتي اللي عندنا هما هذوك الامكانيات. وحاجه اخرى على اللوجيستيك، خاص باش ملي كنبغيو نخرجوا مثلا نمشيو لاوروبا ولا نمشيو لامريكان ولا نمشيو لاسيا، كنلقاو شي صعوبات في لا لوجيستيك، في لا دوموند دي فيزا وهادشي. فوالا هادشي كله شويه كيتقل الخدمه وكيخلينا شويه اللور. الستريس ماشي مشكل، باسكو ماناجور بحالي انا ديريكتور تكنيك ناسيونال ديما خدام في ستريس. سي بور سا ماشي خدمه اللي كديرها بزاف. انا دابا صافي 8 سنين كندير هادشي في المغرب، قبلت خدمت 7 سنين في فرنسا. خاص الواحد يعرف كيفاش يكلف الاخرين ويعرف كيفاش يخدم اون ايكيب. حنا الحمد لله اون ديفلوبي اون ايكيب. عندي انا جوان جليل اللي سميتو اسماعيل العروسي، خدامين اونصوم، مي كنلقاو بزاف ديال المشاكل جوستومون في هاد الامكانيات اللي كتقول. مي كنقول هاد الامكانيات ما نقدوش نديروها حنا بوحدنا، خاص يكون اون فيزيون. وانا عندي اون فيزيون في المغرب هي في لي سبور دو كومبا، باسكو ملي كتشوف في المغرب في لي سبور دو كومبا، ملي كنهضروا لا لوت ولا لا كنهضروا على الكاراتيه ولا الجودو ولا لا بوكس ولا الالتيروفيلي، كتلقى الدراري ديالنا لي ماروكان سون تري فور. وكتلقى شحال من دراري الاصل ديالو مغربي وكيعيش ولا كيمشي لبلجيكا ولا لفرنسا، وكيلقى تما الامكانيات وكيخليه هو يطلع الدرابو ديال دوله اخرى. علاش؟ باسكو ما كيلقاش اللي كيلقى تما. وانا كنقول ملي كتشوف الكاراتيه دابا غيكون سبور اولمبيك، الجودو سبور اولمبيك من السنين هذيك، لا بوكس من الاول سبور اولمبيك. عندك الاقل 50 ولا 60 ميداي اولمبيك اللي كيكونوا في لي سبور دو كومبا. لا درتي الكره ولا درتي الباسكت عندك ميداي وحده، لا درتي لا بوكس تجيب، لا بغيتي تجيب كاع 12 ولا 13 ميداي ديرها. دونك انا كنقول كون عندنا سونتر انترناسيونال بور لي سبور دو كومبا في المغرب، كون ان شاء الله يكون عندها شي 5 ولا 6 ميداي في لي سبور دو كومبا. وهادشي اللي خاص، باقي لا فيزيون ما وصلاتش. وكنقول دابا كنتلاقى مع الدراري في لي كارتي اكسيتيرا، كنلقاهم شحال من واحد باغي يدير لا بوكس ولا باغي يدير لي سبور دو كومبا، مي ما كيلقاش فين يلعب. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في 20 فبراير وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.